السلام عليكم، أزول فلاون. Voilà، فوتنا كاع نهار كامل في المحكمة هنايا في ميلانو في الطليان، ودروك نبدلوا شوية الموضوع، نوري لكم حاجة شابه ثاني. Voilà، ça c'est la nature. على بالكم باللي la mafia طليانيه قبيحة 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 بزاف العالم، بصح مافيا تاع طليان تبغي بلادها، تبغي الشبوب، elle aime la beauté et valorise la beauté du pays. شوفوا بعينيكم، شوفوا بعينيكم. Donc vous avez la nature là. Voilà, c'est un mix de nature et de technologie de la beauté. شوف. C'est pas beau ça؟ يعرفوا لها ولا لا؟ Regardez, la nature et la technologie de l'environnement. شفتوا الناس يبغوا بلادهم ولا لا؟ هذه مافيا تبغي بلادها. شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا. C'est un mélange de technologie et de respect de l'environnement. آه شوفوا ما شاء الله، شوفوا شوفوا كي يعرفوا لها. شوفوا. Regardez, regardez-moi ça. Pour les handicapés, طلعوا normal عادي. Voilà. Hop là. Cuore, la propria coscienza. C'est pas beau ça? Chi se ne frega se Buongiorno. un presidente anche importante segue la strada sbagliata. Arrivo, buonasera, Non ce buon ne appetito. frega niente. Noi andiamo Faccio avanti fino in fondo. قلت واحد يعني يشرح يكون à l'aise. اي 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 هكاك ننساو عباس، ننساو فخامات والرئيس، الكادر، ننساو كل شيء. Voilà، شوية حاجة شابه، شوية تفرح. ميلان une des plus belles villes du monde. راكم تشوفوا la nature، ناس قاعدة عادي à l'aise. Voilà. Et après, je vais vous montrer les arcades. يبغوا بلادهم، هذه la mafia تبغي بلادها، ماشي السراقين تاعنا. La mafia تاعنا اللي راهي توسخ في البلاد، اللي راهي تنحي المستقبل، كسر المستقبل تاع الشبيبة الجزائرية. ما نستحقوهاش هذه la mafia هذه. شوفوا شوفوا، هي هذه اللي تخمو تاع بكري. شوفوا. C'est un pays qui aime la beauté. هذه البلاد تبغي الشبوب. هذه ça c'est la nature. Donc ندخلوا la Grande Poste تاع ميلانو. C'est joli. واحد كيعيش كيما هنا يفرح. على بالكم غادي نصبح لله رب العالمين، يضربها في قهوة ولا كابوتشينو، يكون à l'aise. على بالكم يبدا نهار à l'aise à l'aise، ما يكونش مدمر dégoûté، ما يكونش كاره، فهمتوني ولا لا؟ يكون à l'aise. هذه اللي مليحة هنا في الطليان، الناس راهي à l'aise. شوفوا شوفوا، c'est quand même joli, non؟ Et bien sûr, c'est 25 siècles d'histoire. حضارة طليان ماشي زادت البارح. حنايا على بالكم قلعوا واش بنات فرنسا، ما كان والو في البلاد، zéro، والو، ما كان والو، ما بدا والو. هذه la mafia ما بنات والو. ودروك شوفوا شوفوا ما شاء الله. Regardez le mélange de l'architecture et de la beauté, la beauté des formes, la beauté des pierres et le jeu de lumière. Regardez-moi ça. Ça fait plaisir quand même. بلاد ما la mafia تاعنا ما تقدرش دير كيما هاك. شوفوا شوفوا. Regardez-moi le marbre italien. Et regardez l'harmonie des formes. C'est quand même joli, non? ياه la mafia تاعنا لا ما دارش كيما كيف المافيا تاع الطاليان. شوفوا كي تبغي بلادها وتسقمها، راهي ورده الطاليان. وحنا حاشاكم بلاد ولات زوبيا، حاشاكم الماء راه فيه الكوليرا، الله يحفظ ويستر. شوفوا هما كيبغوا الثقافة. شوفوا ريزولي، مكتبه كبيرة، c'est grande librairie italienne. شفتوا يبغوا الكتوبه هما، ما يخافوش من الثقافة هذو. شفتوا ولا لا؟ هنايا يعرفوا الحوانيت والافلان، la mafia تاع الافلان بعيد الشر. Voilà. Regardez-moi ça. Regardez-moi cette verrière magnifique. شفت ولد عباس على ما يتمناش كيما هاك، ولا تقدر ولا ويحيى ولا فخاماته. السرقة يبغوها. شفتوا السرقة؟ شكيب خليل، فريد بجاوي، عمر حبور. وقلت لكم هذو السراقين هذو يستاهلوا الحبس برك. شوفوا les restaurants كي شابين، شوفوا واحد يخرج مع عائلته à l'aise، normal، عادي، ما يخافش واحد يسبه ولا يطيح له ولا، على بالكم احترام، حتى واحد ما يحوس على خوه هنايا، normal، le respect total. البس كي تبغي، يهضر كي تبغي، حتى واحد ما يحوس عليك، le respect total. لويزا. Alors regardez-moi la qualité du marbre. تشوفوا du fer forgé. شفتوا ولا لا؟ عندنا les artistes ما شاء الله في الجزائر، عندنا les artistes، علاه ما يقيموهمش؟ علاش؟ يا normalement في كل مدينة في الجزائر عندنا حاجة شابه كيما هاك، مع 1000 مليار دولار. شدرتوا بيهم يا سراقين؟ شدرتوا بيهم؟ انتم راكم تهربوا في الاموال تاع الشعب. والله لا ربي يعذبكم، هذا ما تستاهلوا، انتم هردتوا البلاد. Regardez, ça fait plaisir quand même. واحد par exemple كاع نهار هو يخدم، يجي هنايا à l'aise، la police، راكم تشوفوا دسا la police، normal، عادي. Voilà la confiance à la polizia locale. راكم تشوفوا، ça fait plaisir quand même. Regardez, c'est pas joli ça؟ يا علاه ما نديروش هكاك في البلاد مع 1000 مليار دولار؟ يا هما يبغوا يخبوهم في الخارج. هذه ولات الحرام، هذا catastrophe، مصيبة طاحت علينا، على بالكم مصيبة طاحت في هذه البلاد هذه. شفتوا المافيا تاع الطليان كي تبغي بلادها؟ هادو يبغوا بلادهم، هادو ينفيستو في بلادهم، ماشي في سويسرا ولا الامريكان ولا هونغ كونغ ولا في امارات كما شاكيب خليل، عمر حبور 78 سنه، الخداع السراق، وشكيب خليل اللي مازال فخاماته راه يحمي فيه. Catastrophe، على بالكم catastrophe هذه البلاد، مافيا راهي تحكم والشعب راه ساكت. Regardez-moi ça, c'est pas beau ça؟ مخلعه الحكام تاعنا مشتاقين، تقول الخبز ما كلاوش كي كانوا صغار. الله يحفظ وستر، مصيبة طاحت علينا، والله لا مصيبه. ها راكم تشوفوا الناس راهي عاجبها الحال parce que c'est très beau، c'est très joli. Eh oui، ولد عباس قال لك الجزائر خير من la Suède، خير من la Suède، ها salopard، espèce de voleur là. الشعب الجزائري لازم هادو نخرجوهم من النظرة تاعنا، هادو الناس هذه la mafia. وشفتوا اليوم الحكم تاع طاليان باللي سراقين راهم يحكموا في البلاد، عندكم الدليل، عندكم البرهان، vous avez des preuves باللي السراقين راهم يحكموا في البلاد، لازم نخرجوهم باي طريقه سلميه، فهمتوني ولا لا؟ هادو les escrocs هادو، فهمتوني؟ لازم نخرجوهم مهما كان، بالطريقة السلمية، قانونيه، ديمقراطيه. هاي خلوا لازم الشعب يعيش فانيه. شوفوا la police احترام تاعهم، شوفوا يهضروا مع الناس à l'aise، bien comme il faut، واحد يصورهم كان حتى مشكل. شوفوا شوفوا، buonasera. ها الشخصية très élégant، شفتوا ولا لا؟ وقتاش la police تاعنا يكون عندهم شخصية كيما هاك؟ ما شاء الله، شفتوا؟ Et voilà، هذه la grande poste، la grande place، البلاصة كبيرة تاع ميلانو. شوفوا les arcades، ها دروك راني نهضر مع السكان تاع سكيكدا. شوفوا les arcades تاع ميلانو وشوفوا la différence، ديروا مقارنة مع سكيكدا، و pourtant سكيكدا ما شاء الله عندها دراهم تاع سوناتراك. شوفوا la différence، شوفوا شوفوا ما شاء الله. Parce que كي كنت في سكيكدا والله لا غاضني الحال كي شفت les arcades كاع رايحين فيها، من وقت الاستعمار ما صنعوهمش. شفتوا la différence ولا لا؟ والله هذه البلاد راهي تغيظ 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 تغيظ. Voilà، voilà la grande place، راكم تشوفوا كاع الناس عايشه normal عادي، ما كان لا مشاكل لا والو، راكم تشوفوا بعينيكم normal. مافيا تبغي بلادهم، ها شوفوا شوفوا هذا la qualité، ما كان لا حفر لا والو، y a pas trou، y a rien، normal، كل حاجة في بلاصتها والناس عايشه. شفتوا كنت في السيلوله 22 ساعة وشفتوا ربي العالمين ما تخفى له التخافيه، قال لي اكبر طيارة للطليان. روح شوف هذا الحكم تاع بجاوي، سراق تاع شاكيب خليل بجاوي تاع la mafia تاع فخاماته. فهمتوني ولا لا؟ ما 62 وهما يسرقوا في البلاد. نبدو مع الرئيس، الرئيس ملي ولا وزير خارجية هو يسرق في الجزائر، ويسرق يسرق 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 حتى يشبع، حتى خرجوه وكشفوه في 83 مع المجلس محاسبه، كشفوه le 8 اوت 1983، سرق 6 ملايير سنتيم. الرئيس يسرق، وتقدر يسرق، شكيب خليل يسرق، وتقدر يسرق، كاع يسرقوا، الله يحفظ وستر، كاع يسرقوا في هذا البلاد بعيد الشر. شوفوا la différence تاع la mafia تاع الطاليان اللي تبغي بلادها، تبغي حاجة شابه، حاجة جميلة. وشوفوا la différence مع المافيا تاع الجزائر اللي راهي تهرد في المستقبل تاع الشبيبة الجزائرية، وراهي توسخ الجزائر حتى الماء وسخته، وسخته مع الكوليرا ووسخته مع الغاز الصخري في تيميمون وفي عين صلاح. كارثة هذه البلاد، وما زالوا يفسدوا في البلاد. هذا هو الجماعة تاع فخامته تاع طاليان. Eh oui, catastrophe، catastrophe هذا البلاد. ان شاء الله، ان شاء الله نسقموا هذه البلاد ان شاء الله. وجدوا الكارطه تاع ال vote برك، وجدوا كارطه تاع ال vote باه نخرجوهم، باه نخرجوا هذه la mafia بالطريقة ديمقراطية. افريل 2019 مهما كان لازم نخرجوهم. هادو الشبان هادو اللي راهم يسرقوا 80 سنة ومازالوا يسرقوا بعيد الشر، على بالكم 80 سنة ومازالوا يسرقوا، الله يحفظ وستر. شفتوا la différence ولا لا بين la mafia تاع البلاد ولا مافيا تاع الطاليان؟ مافيا تاع طاليان تبغي ولادها، تبغي بلادها، والعالم كامل اللي يجي هنا طاليان، والجزائر راهي تفسد في البلاد وراهي توسخ في البلاد. Voilà، هذا هو ال message تاعي تاع اليوم. لازم نخرجوا هذه la mafia يا الشعب الجزائري، يا الشبيبة الجزائر، ما تخافوش منهم. هذه la mafia لازم نخرجوها بالطريقة سلمية قانونية حضارية وديمقراطيه مع ال vote تاع افريل 2019. ولكن لازم توجدوا كارطه تاع ال vote في اكتوبر، بين الاول اكتوبر حتى ال 31 اكتوبر. اتهلا في روحكم والسلام عليكم والتحيه الجزائر.